وأنا من هذا المقام أحب أطمن كل الشعب السوداني ونقول له جيش واحد شعب واحد، وقولوا والله أولادكم إن شاء الله في نهاية المطاف، ونبشروا أنهم درمان خلاص إن شاء الله بإذن الله تعالى عمها قريب إن شاء الله، حندق إن شاء الله الموسيقى قريب بإذن الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر. وأنا الناس يشعرون قدامي كلهم عيون شرار وعيون حمر، أنا متأكد المهم ماشيين اللي حينفذوها بنسبة 1,000,000% إن شاء الله. كل ما جاهز؟ الله أكبر، الله أكبر. أنا بقول عد التنازل للجين انتهى، العد التنازل للتمرد انتهى. لأنه متابعين في الإعلام ومتابعين وكلاء ومتابعين وكلاء وغيرهم وغيرهم، والناس اللي واقفين وراهم بدوا يرجفوا، بدوا يألفوا، بدوا يزوغوا، بدوا يسافروا، بدوا يهربوا، ونحن معاهم جهد إن شاء الله، شارع شارع، طريق طريق، أصلا ما إلا نصل نهايات إن شاء الله بإذن الله. أنا وصيتي لكم إحنا ماشيين لهذه المهمة المقدسة، هذا الجهاد المقدس في حق هذا الوطن، أنه يا جماعة لازم أول نتقي الله سبحانه وتعالى. اثنين، نحن نحافظ على ممتلكات المواطنين، ونحافظ على عروض المواطنين، ونحافظ على الممتلكات العامة، ونتعامل بكل الوصايا. نحن جيش محترف، نحن ما ميليشيا كما هم يفعلوا، نحن بنحترم كل القوانين وكل اللوائح وكل التشريعات السماوية اللي بتحافظ على حقوق الإنسان، وهذا هو ديدا الجيش السوداني، بل من قبل أخلاق الشعب السوداني إن شاء الله بإذن الله تعالى. نحن ما عندنا خيار غير خيارين، النصر أو النصر، أصلا ما في ثالثة، النصر أو الشهادة إن شاء الله. وأنا متأكد الناس كلها جات من هنا إن شاء الله نتحرك وننطلق صافرة الانتصار وفي الكنس النهائي، وزي ما قالوا الشعراء وحمسونا وشجعونا إن شاء الله بنترجم هذا الكلام لكلام عملي إن شاء الله، ونرفع الكلام للسيد القائد في آخر محطة إن شاء الله بإذن الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ثاني طمن الشعب السوداني وطمن أهلنا وأمهاتنا وأخواتنا والمزارعين والمصانع وأهل الديار كلهم، يقولون أبشروا بالخير، أولادكم سادينها إن شاء الله بإذن الله تعالى. أصلا والله ما فرجعهم بإذن الله سبحانه وتعالى إلا أن تحقق هذا النصر في حق هذا الأرض السوداني إن شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. شكر خاص لإخواننا في المخابرات، وشكر خاص لإخواننا في الشرطة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هذه اللوحة تتشكل بطبيعتها، هم كلهم الآن في الصفوف الأمامية، الجيش والشرطة والأمن والشعب، وهذه النفرة اللي انتظمت كل أقاليم السودان وكل ولايات السودان، قادرين نرفع التمام إن شاء الله للسيد القائد العام إن شاء الله بنظافة كل السودان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، جيش واحد شعب واحد، جيش واحد شعب واحد، جيش واحد شعب واحد.